ازيكم يا شباب؟ رجعنا بعد فترة طويلة جدا من الغياب، 3 اسابيع تقريبا. والله سبب الغيبة يعني 3 حاجات هقولها لك بشكل سريع. انا عارف ان انت في ناس هتهتم وفي ناس لا، بس معلش استحملني. اول حاجة لان انا كنت عيان، كان عندي دور برد قوي، وكان في اشتباه في كورونا، خصوصا ان انا لما قعدت مع واحد صاحبي جاله كورونا. الموضوع كان صعب جدا ولسه تعبان ولسه بخش فترة النقاهة يعني. تاني سبب والاهم اللي انا كنت محضر حاجه كبيره جدا، كنت ناوي اعملها، كنت ناوي افاجئكم بيها وتبقى عوده بعد غياب. برنامج كنت متحمس له جدا، كنت داخل فيه انا وصاحبي، وكان المفروض يعني اللي احنا هننزله قريب، بس حصلت كذا مشكله خلتني اجله. بس انا كنت متحمس جدا والله، وكنت ناوي يعني كان هيعجبكم ان شاء الله. يعني معرفش، قولوا لي انتوا رايكم. تالت حاجة والأهم، فقدان شغف، مش لاقي أفكار، مش عارف أعمل إيه، مش حاسس. كنت حاطط دماغي وتفكيري كله في البرنامج ده، عمال أشتري من هنا وأشتري من هنا وأنزل وأروح محافظات وأروح في كذا حتة عشان أجيب الحاجات اللي يعني اللي تبدأ المشروع ده، وأقعد بقى حرفيا 8 9 ساعات في اليوم بحث وسيرش على النت عشان الحاجات اللي أنا عايزها. في الاخر الموضوع اتأجل، فخلاص بقى، فقلت ارجع لغاية ما نرجع نعمله ان شاء الله. والنهاردة هنتكلم عن واحد من اعظم المسلسلات الكورية اللي اتفرجت عليها في حياتي، مسلسل سكويد جيم. نزل اعلان الموسم الثاني يا اخوانا امبارح، والاعلان لسه هنتفرج عليه سوا دلوقتي. الموسم الاول هو مسلسل اعلى مشاهدة في تاريخ نتفليكس، محقق مليار و200 مليون. مسلسل رائع بمعنى الحرفي للكلمة، عنف، دموية، قصة، مشاعر، عاطفة، يخليك تعيط وتقرف وتتعاطف وعايز الخير ينتصر بأي شكل. طبقة فقيرة مديونة بتلعب في لعبة حياة أو موت عشان يمتعوا الأغنياء. مسلسل تحفة، لازم تتفرجوا عليه. تعالى دلوقتي نتفرج على الموسم الثاني، نتكلم عنه شوية ونحلله بشكل بسيط. بس كده من غير رغي كتير، يلا بينا. 스마일. 이 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다. 여러분들은 매 게임이 끝날 때마다 투표를 통해 그때까지 적립된 상금을 가지고 이곳을 나가실 수 있습니다. 저건 뭐야? يا لطيف. 소세메 센디라. 뭐야? 너한테 벌이 앉았어. نحلة. 다 움직였어. 더 큰 상금을 위해 게임을 계속할지 아니면 여기서 중단할지는 حماس، نفس اللي حصل بالظبط في الموسم الأول. 달려 있습니다. 지금 이러면 안 됩니다. 지금 당장 여기서 나가야 됩니다. 당신 뭐야? 여기 관계자 واحد منهم. 해놨어요. 이러다 정말 다 죽어요. 그런 놈이 여길 왜 다시 기어 들어와? 한 판 더, 한 판 더. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ستة وعشرين ديسمبر. طيب كده عرفنا ان المسلسل ان شاء الله هينزل يوم 26 ديسمبر بعد شهرين. تعالى بقى يا معلم نحلل الاعلان سوا. طيب الاعلان واخد خطين احداث. اول مشهد في الاعلان بنشوف البطل غاضب، بيبص للكاميرا في غضب وحقد، عكس اللي حصل في الموسم الاول لما كان بيبص لها بابتسامه بريئه جدا وساذجه قبل ما يتقتل حرفيا كل الناس اللي بيحبوهم، اعز اصدقائه، البنت اللي اتعرف عليها وارتبط بيها عاطفيا قتلها صديقه في اخر الاحداث، رجع لقى امه ميته، واكتشف ان الراجل العجوز اللي كان فاكره صديقه وبيحاميله وبيدافع عنه واخده في حضنه دايما ومعاه في كل حاجه، طلع هو الشرير الرئيسي وصاحب اللعبة دي، ومن الأغنياء اللي حبسوا المديونين دول عشان يتسلوا عليهم. حرفيا اتفشخ بمعنى كلمة اتفشخ. يعني هو دلوقتي جواه غل ومش هيحل. احنا عرفنا ان في اخر الموسم الاول البطل بعد ما كسب اللعبة وبقى مليونير قرر انه يسيب بنته وامها في امريكا، وبدل ما يزورهم انه يرجع تاني اللعبة. دلوقتي هو هيقوم بدور رسول نذير بيحذر الناس دي من اللعبة دي. زي ما شفت في الاعلان هتلاحظ ان
ان اول لعبه في الموسم الثاني هتكون هي اول لعبه في الموسم الاول، العروسه اللي بتلف وشها والناس بتجري، واول ما تبص لهم المفروض يقفوا، ولو حد فيهم اتحرك طلقه هتجيله وتقتله على الفور. بعديها على طول بيحصل نفس اللي حصل في الموسم الاول، المتسابقين بيتحطوا قدام اختيار، اما يصوتوا انهم يخرجوا من اللعبه دي او يكملوا فيها، وزي ما حصل في الموسم الاول هيطمعوا وهيكملوا فيها. فكل حاجه حصلت في الموسم الاول بتتكرر في الموسم الثاني. هتقولي طب يعني انا جاي اتفرج على الموسم الاول مرتين، يعني ايه الفرق هنا؟ هقول لك لا يا معلم، ودي النظريه اللي انا ببني عليها. البطل بتاعنا هيقوم بصورة نذير جاي يحذر الناس بعواقب اللعبة دي، وان كلهم هيتقتلوا. الناس مش هتصدقه في الاول زي ما شفنا في الاعلان، هيقولوا له هو انت واحد من الناس اللي عملوا اللعبة؟ هيقول لهم انا شاركت فيها من قبل. هيرجعوا يقولوا له طب ايه اللي رجعك تاني يا روح امك؟ ما انت كسبت ملايين اهو، جاي تمنعنا من الفلوس. وهيفتكروه جاي يعني عايز يخليهم ما يكسبوش، وهو في الحقيقة جاي ينقذهم، بس هم الطمع عميهم. وده هيخلي المتسابقين يتقسموا لفرق، فرقه ضد البطل ده وبتنبذه وبتضطهده، وكمان هيحاولوا يتخلصوا منه على اعتقاد منهم انه جاي يوقف اللعبه دي عشان مش عايزهم يكسبوا او يمنعهم من الخير اللي جاله. فرقه تانية مؤمنين بيه وهيسمعوا كلامه، والفرقه دي هي الفرقه اللي البطل هيحاول يقول لها ايه هي الالعاب اللي هتحصل. يعني اول لعبه الاستغمايه، يعني لعبه اللي هم بيخرموا فيها الاشكال، المثلث والدايره والكلام ده كله، هيقول لهم من قبل ما تحصل، هيحاول يحضرهم ليها، هيحاول يقول لهم طرق يخليهم يكسبوا اللعبه دي. وده هيفسد متعه اللعبه على صناع اللعبه نفسهم والحراس اللي كانوا فاكرين ان المتسابقين هيخشوا على عماهم. وده هيخلي صناع اللعبه والحراس يغيروا الالعاب ويبداوا العاب جديده في محاوله ارتجاليه وسريعه منهم عشان يضيفوا المتعه للالعاب تاني ويمتعوا الاغنياء اللي بيتفرجوا عليهم. مشكله الالعاب الارتجاليه دي اللي هيقرروا يعملوها انهم مش هيكونوا محضرينها كويس، دارسينها كويس، مأمنينها كويس، وده هيدي فرصه للبطل واتباعه وباقي المتسابقين انهم اما يغشوا او يلفوا ويدوروا حوالين اللعبه دي، او ياخدوا فرص لاقتناص الحراس والقضاء عليهم، وممكن كمان القضاء على طبقه الاغنياء. نشوف العاب جديده متهرجله. فدلوقتي الصراع مش هيبقى بس المتسابقين اللي هيموتوا ولا كام حارس زي ما حصل في الموسم الاول، لا ده في حراس كتير هتموت، في متسابقين كتير هتموت، وفي ناس من الاغنياء هتموت. فالفوضى هتبقى منتشره اكتر، ليفل العنف والدمويه هيزيد فشخ بشكل مبالغ فيه. كل ده والبطل بيلعب بالاحداث من وراء الستار وبيحاول ينقذ اكبر قدر ممكن من الناس. هل هيقدر ينقذهم ولا لا؟ خلينا نتكلم في الحته دي في اخر الفيديو. تعال نتكلم عن الخط التاني، الضابط. احنا شفنا في الموسم الاول اخو الضابط اللي هو بيدير اللعبه بيضرب الضابط طلقه، الضابط بيقع من على الجبل، ما شفناش جثته، وتقريبا الطلقه جت في كتفه. يعني احنا عارفين بنسبه 90% انه ما ماتش، واتاكدنا من ده في الاعلان الموسم الثاني لما شفناه هو داخل هو وفرقه كامله من الشرطه بيقتحموا الجزيره في ايديهم بنادق. ودلوقتي بيبدا البقاء للاقوى، المرحله القبض على كل صناع اللعبه دي، على الاغنياء اللي بيستمتعوا بيها واخوه اللي بيدير اللعبه. صراع الشرطه في محاوله لفرض العداله. هل الضابط ده هياخد حقه؟ انا مستني فشخ المواجهه اللي هيعملها مع اخوه، المواجهه الثانيه هيتصرف فيها ازاي، كميه المشاعر اللي هتطلع منها، مبرر اخوه اللي خلاه يكسب اللعبه دي وينضم ليها ويديرها. احنا ما نعرفش لغايه دلوقتي اخوه ليه انضم للعبه، ليه بيديرها، ليه بيشوف مئات من الناس بيموتوا كده وعادي مش فارقه معاه رغم انه كان واحد منهم اصلا. الاخ اصلا بيمثل الواجهه الثانيه من البطل اللي قرر يرجع اللعبه عشان ينقذ الناس، مش يشوفهم يموتوا زي اخ الضابط. في دايما حاجه انا كنت حاببها في الموسم الاول من المسلسل ده، ان صانع العمل كان دايما عنده فلسفه معينه، فلسفه عدميه تشاؤميه لاقصى درجه ممكنه. صانع العمل كان دايما شايف ان الخير مش بينتصر، ان المظلوم هيفضل مظلوم ومش هياخد حقه، وان العداله مش بتتحقق. هو عمل مسلسل مرآة للواقع، بيعكس قد ايه الغني بيبص للضعيف باكتر نظره حقيرة، معدومة العاطفة والمشاعر، أكنه ولا حاجة، موجود بس عشان يمتعه. الغني قد إيه بيدوس على الفقير، قد إيه أصحاب السلطة بيدوسوا على الضعيف ومش بيهتموا بيه. فلسفة بتعكس النظرة الطبقية اللي بتفرق ما بين الغني والفقير. هل هتكمل بنفس الشكل ده؟ هل هيفضل ماشي بنفس فلسفته العدمية دي؟ هل الشر هيفضل موجود، مفيش خير هينتصر، ولا هيتم تغيير الموضوع ده والخير هينتصر في الآخر؟ هل هيفضل مخلص لفلسفته وهيفضل يعكس الواقع، ولا هيتم حلب المسلسل ده ل3 4 5 6 مواسم جايين؟ خصوصا اللي انا زي ما قلت لك في اول الحلقه ان ده المسلسل اللي اعلى نسبه مشاهده في تاريخ نتفليكس، 1,200,000,000. ده المسلسل الوحيد اللي لسه لغايه دلوقتي الناس بتتكلم عنه، لسه فيه هايب، خصوصا بعد ما سترينجر ثينجز خلاص
اخر موسم ليه هينزل تقريبا السنه الجايه. مفيش مسلسل تاني في نتفليكس الناس متحمسه له، ونتفليكس لازم تفضل تنتج مسلسلات قويه جدا عشان الناس تفضل تدفع فلوس وتشترك في منصتها. فمفيش غير سكويد جيم وون بيس. وون بيس مسلسل عظيم، ناس كتير بتتفرج عليه، ناس كتير بتعشق الانمي، بس مش كل الناس بتتفرج على الانمي. سكويد جيم معمول لكل الناس وكل الناس بتتفرج عليه، وهو اوريدي ناجح اصلا، فلازم يتم حلبه لثلاث اربع خمس مواسم تانيين عقبال ما نتفليكس ترجع بمسلسل تاني جديد قوي جدا ياخد الهايب مكانه. فما اعرفش الصراحه، الموسم التاني انا مش متوقع خالص انه هيكون الموسم الاخير، والبطل انا خايف فشخ انه يموت. انا متوقع بنسبه كبيره جدا ان البطل ده مش هيكمل معانا الموسم الثالث يا اخوانا. هيحقق رسالته، هيوقظ مجموعه من الناس، هيفوقهم للحقيقه، هيضمهم لصفه، وهيسلم الرايه لحد تاني. هيتم التضحيه بيه عشان يكون شهيد العداله، ويتم تبجيله ما بين باقي المتسابقين اللي مؤمنين بيه ويكملوا هم الرايه من بعده. انا حاسس بكده، مش متاكد طبعا، دي مجرد نظريات بناء على رؤيتي للمسلسل ده والتفكير صناعه. قول لي انت رايك في الكومنتات يا معلم. المسلسل نازل يوم 26 ديسمبر، فاضل له شهرين ان شاء الله. بفكر ان انا اعمل له ستريم نتفرج عليه سوا، نتفرج على كل حلقاته سوا على تويتش، بس انا لسه ما عملتش اكونت على تويتش، فهعمل اكونت على تويتش، وغالبا هسيب لك اللينك في وصف الفيديو او في اول كومنت. اول لما اعمله هنزل عنه بوست ان شاء الله في منتدى القناه او على انستجرام. اعمل لي فولو على الانستجرام يا مان. ما بتعمليش فولو على الانستجرام ليه؟ ما بتعمليش فولو على تويتر ليه؟ على فكره انا جامد في انستجرام وبنزل ستوريز كتير وعندي قناه برغي فيها والكلام ده. تعمل فولو، اعمل لي فولو على تويتر. خليها تويتر بيديك مساحه حريه راي كده، بيخلي الواحد يتكلم براحته. قشطه يعني. المهم وحشتوني فشخ، بحبكم جدا جدا جدا، بشكركم جدا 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 على الدعم، وبس كده. بيس.